السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي عملت فيديو قبل وقلت راهو المدرب التونسي مدرب خواف وما عندنا حتى مدرب تونسي باهي، مدرب تونسي تاع حظ وجول وطيش كرة القدام، قلت لي كيفاش؟ يا سيدي، المنتخب الوطني التونسي اليوم كان ناقصه مدرب، نقطة وارجع للسطر. وأكد لك والله كان جا عندنا مدرب عالمي، مدرب أوروبي، راهي تونس توصل بعيد وتنجم تنافس كأس أفريقيا. واحد اليوم سامي طرابلسي عمل كيما حب، غلط كيما حب، زلط كيما حب. المدرب يغلط غلطة في ال partie، زوز غلطات، سامي طرابلسي غلط 10 غلطات في الماتش. المدرب اللي يخلي سيباستيان تونيكتي على البنك عمره ما كان مدرب. المدرب اللي يلعب ماتش كامل حظ جول ضد نيجيريا، يطيش كورة نيجيريا ويرجع للتالي ويرجع يلعب كورة طوف، يعاود يرجع نيجيريا ويعاود يرجع التالي، عمره ما كان مدرب. المدرب اللي لعب يان فاليري مدافع هو ظهير ايمن الغلطة الاولى، عمره ما كان مدرب. ولا ويلعب محمد علي بن رمضان ظهير ايمن وقت اللي هو وسط، وقت اثنين. مدرب يلعب ياسر العاشوري attaquant، deuxième attaquant مع المستوري، هو جناح ايسر ولا ايمن. يا خويا يا خويا سامي طرابلسي قداش زلطت وقداش كليت على قلبي وشربت. شفتوا كيفاش تخلى تونكتي يقلب الدنيا؟ سبحان الله، فما مدرب عندهم لاعب كيما سيباستيان تونكتي ويحطه في البنك. فهموني فهموني، فماشي مدرب في العالم عنده ملاعبي فنان كيما تونكتي يتحرك ويجري، شوف كي تخلي قلب الدنيا، توزيعاته كل صحيحه، وعمره ما يخافش تونكتي، واحد ضد واحد. وين كان تونكتي؟ يسامحني، انت كي تحب تجرب بالرمضان حياة عمره في حياته كاملة بالرمضان عمره ما لعب ظهير ايمن. جربوا ظهير ايمن ضد شكون؟ ضد نيجيريا. جربت في partie وديه، جربت في partie اخرى، جربوا في Coupe d'Afrique. المدرب الوحيد في العالم اللي جرب وفي منافسه وفي كاس افريقيا وضد شكون؟ ضد نيجيريا، في هو سامي الطرابلسي البهيم المسطك المدك. سامحني في الكلمة كبرتها، بالحق مسطك راك يا سامي طرابلسي، راك مسطك، راك مسطك. جرب في كاس افريقيا ضد شكون؟ ضد نيجيريا. فاليري حطوا مدافع، تحب تلعب ثلاثة مدافعين، ما يا خويا نمشي معاك. لا دخلت الغندري اصله مدافع، ولا دخلت مرياح اصله مدافع، تلعب في يا فاليري قصير لا ينجم يلعب كور بالراس، لا ينجم يفك كور بالراس. دخلت الغندري ولا مرياح troisième axial. اذا تحب تلعب ثلاثة بال axe ما تلعبش فاليري وتقلب الرمضان على اليمين، واللي هو ما ينجمش يلعب على اليمين، لا عنده speed لا عنده، ما عنده حتى شيء برمضان باش يلعب على اليمين. ونأكد لك زاده، أكد لك ظلمت برشا راك حاج محمود زاده. فرجاني سيسي يزيز كبر من الوسط كلاوه نيجيريا ماكله. فرجاني سيسي ايش يعمل في وسط المنتخب وقت اللي عندك زاد الحاج محمود الراجل طاير في سويسرا، طاير طاير الحاج محمود. عليه ظلمته معه كيما ظلمت انت سيباستيان تونكتي، وبالصيف عليك لعب سيباستيان تونكتي، واليوم اثبت لك اللي انت غلطت كي خليت سيباستيان تونكتي في البنك، وحتى في تصفية كاس العالم ما لعبتوش برشا سيباستيان تونكتي، ديما في البنك. لهالدرجة ما عندكش عين. المدرب القوي والمدرب الباهي عنده عين يشوف بها، انت ما عندكش عين تشوف بها. سامحني، المدرب اللي يخسر مع فلسطين مع سوريا ويروح مع فلسطين في البطولة العربية ما هوش مدرب. المدرب اللي يلعب حظ باجور قدام نيجيريا بالطريقة الفضيحة هذيك 3 بلاش، سامحني راه حتى زوز بنطوات الحمد لله يا ربي جابوهم الملاعبيه وفنيات الملاعبيه. حنا بالو تونيكتي ما جبتش انت بتكتيكك، انت تلزيت باش تلعب ترجع ل 4-3-3، خاطر كنت خاسر 3 بلاش، كنت مش خرجنا بفضيحه. صلحت بعد فضيحة، ما صلحتش انت تلزيت باش تصلح. انا اعاودها ونقولها، المدرب التونسي مدرب فاشل، وسامي طرابلسي مدرب فاشل، وعمره ما مش يكون مدرب كبير، ولا هو مش يكون مدرب كبير. اش تستنى من مدرب كان يراني في حياته كاملة في السيليه القطري، ما خرجش من السيليه القطري؟ باش تستنى من مدرب حياته كاملة يراني في السيليه القطري يلقى روحه مدرب المنتخب؟ نتمنى والله احنا منتخب باش نوصلوا للبعيد بالملاعبين هذوما، رانا والله متاكد باش نوصلوا للبعيد، ومتاكد باش نوصلوا للبعيد اذا نلعب نرجعوا ل 4-3-3 ونلعبوا لعبنا نوصلوا للبعيد. اما سامي طرابلسي صلح روحك، صلح روحك، صلح روحك برحمة بوك، بجاه ربي صلح روحك. فدينا من خيبة أمل كبيرة. راك انت عندنا جيل والله ما عندنا جيل تاع ملاعبية تبارك الله، عندنا العاشوري، عندنا تونيكتي، عندنا بن رمضان، عندنا قلت بن رمضان سامحوني، عندنا المجبري، عندنا الياس الغربي، عندنا برشا برشا ملاعبية باهين. لو كان كل حد يحط في بلاصتو وكان كل حد يلعب وين يرتاح والله نمشيو لبعيد. من غير ما تفلسف، برسمك من غير ما تتفلسف المرة الجاية. ما عادش تخدم مخك برشا، ما عادش تخدم مخك، مانيش في تجارب، ما عادش تخدم مخك، ما تتعبش. العب السهل توجيك السهل. وتحيا تونس، تحيا تونس، تحيا تونس.